هواي جواز لك سكوارك فيها وكل يوم كنت طبعا اليوم راح اسوي العادي لا تختار او اذا ميت تختار لبسي. اوكي، واليوم راح اسوي اول شيء راح ادخل عند السكنات صراحة. اوكي، وراح افور واحد اثنين ستوب. ما قلت اول شيء دقيقة ما اشوف ابي دمج. انا اقدر اختار بس لازم يكون شو اسمه ابي دمج. ابي دمج. لا، واحد بدون دمج واحد مع دمج. ابي هذا شنو؟ لا شنو اسوي فيه ان شاء الله؟ لا صح صح ما يحتاج. اوكي خلينا نختار. ما راح يبين شيء بس يلا ستوب. ما يحتاج ترى. لو واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة سبعة ثمانية بنك ايش ضغط؟ بسم الله. اوكي حلو مو حلو بس يلا. اوكي نظارات يا رب على الاقل تطلع لي هذه. ستوب. والله كنت اولي بس المهم يلا نروح على الثاني. ستوب. يا شنو هذا؟ المهم ستوب. يا دقيقة بس احس طالع شوي كذا. ستوب. دقيقة ستوب. مشكور ما قصرت. ستوب. حرام. طيب الإنسان بيتنفس اللي هادي وش هالحالة؟ لا ننام عدل، لا نقعد عدل، لا عادي عنده. ستوب. لي فرصة غير صح؟ لي فرصة وين دخل؟ ستوب. حرام. أول شيء شاعلك بعدين أنا خلاص مليت من الدنيا يا جماعة، مليت من الدنيا. وش هالحالة هذه؟ يقدر يتنفس الولد مثلا. ستوب. ستوب. ربك لا سربي موت. ستوب. لا في اشياء ما عندي تكريرات. ستوب. يا الحمد لله انا ما يطلع. ابي اغير حرام هذا كسر الثار. ستوب. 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 بسم الله. ستوب. ستوب. احس خلاص ما ابي اقول ستوب. What the hell يا اخواني؟ ايوه اوكي ستوب. يعني اوكي شنو ما ادري شنو قاعد اسوي. خليني اروح هني. شنو قاعد اختار؟ دقيقة ما ادري. بسم الله خلينا نشوف. اوكي يا لا يطلع لي هذه. اوكي هذا ما اخترنا. تربية زيد. لا بغير. يا ريتني ما غيرت. أنا أبي صح المشاة ربي. ستوب. ستوب. أوه خلصت السكن الأول. اكتبوا من 10 يعني راح يطلع لكم شو اسمه من كم من 10 واضحة في سلة المهملات. خليني أعطي كابتشر.
ويلا خروح حق الاسكندر 80 دقيقة راح أفضل. شو أكتب؟ هلا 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 نقتي نقتي الأربع لسديس فصيلي نبتي من وردك الطحوس حاجة للربع سنة من خيار العيسي عيس قطها على درهمان سنه بالنار محسوس في ذيك خالي خلا حسيت لا نسيت تطربك من شدة البرد طبت الضروس في خافوقي يطبخ طيري في ضحيري وانتهى الجسد هلا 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 يا ربي يلا أخير ممكن خير ليه تدرون كم عدت الفيديو 800 مرة. الله سكنه حلو أزرفه لا حرام الله ماينكرافتي الله لازم ممكن أخذ يعني ماينكرافت صديقي صدوق شبي طقع ماينكرافت ها انقل لا أقطع وجهك ها يلا تعال قهرني مو على كيفك مو على كيفك ها احترم عمك ها علي وخليك شادير والله بلود مستحيل تعال يلا قولوا صدق شكلي مو صح لا والله مز هو كان حاط شنو يا أخي إذا ما رحت بعطيك واحدة بوكس تموت ها والله لا أوري تعال نحاوس من عمك دكتور هو مكتوب دكتور بس أنا أقول دكتوري وكذا تذكرت عيونه أيوة إنساني خلاص مين بس يعني لو ما أخذ نفس بدلة أختك شنو هذي حلوة اشتريها سكننا لك 0 من 10 ايش رايكم من ذوق طعم شبشب تعالي وربي لا أذوق تعالي تجي وقفي بوجه خذ ذوق وقف ما راح أطقك طعمه زفت وقف يا ماينكرافتي طعمه ماينكرافتي طعمه دم خندق هذه بدون طعم هذه بذوق طعمها هذه طعم ماي خندق طعمه توت أزرق توت طعمها أسود طعمها برتقالة والله لا أذوق طعمك تعالي مكفيني طعمها تبن طعمها سمودة هذه طعمها سبيستون طعمها يلوع الكبد هذا ذكر بسم الله طعمها واحد عمرها شهرين ما أدري شنو طعمها بدون طعم
مرة طعم التفاح أخضر. وبس ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. في نهاية هذا الفيديو لا تنسوا من لايك وشير وسبسكرايب. وادري ان الفيديو بسيط خفيف لطيف، يعني مو بسيط ولا خفيف، يعني مدته هذه. المهم ان شاء الله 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 ارجع لكم رجعة قوية باذن الله الواحد الاحد. وباقي الاسبوع يعني يوم الاحد الجاي راح تلقوني ان شاء الله، يمكن انزل لكم فيديو جديد. وبس في نهاية هذا الفيديو لا تنسوا من اللايك والاشتراك. يلا يا حلوة باي، يلا يا طعمة باي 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 باي.